سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في القناة ديالي les délices نبيلة مزياني. اليوم ان شاء الله رايحين نديروا وصفه سهلة، نديروا les pâtes. انا خيرت سباغيتي ما فيه لا دجاج لا لحم، فيه شوية thon ونتكلوا على ربي. تبعوا معايا المقادير باش نسحقوا في هذه الوصفة. عندنا paquet سباغيتي، طوماطيش مسكرفجه، بطاطا طوماط، شوية زيت، 3 سنينات توم، توابل عندي فلفل عكري، راس الحانوت، فلفل اسود، كمون، شوية زنجبيل، وشوية ملح، مع مغرفه طوماطيش مصبره. الحاجة الاولى حطيت السباغيتي تاعي يغلي في الماء والملح، ونبقى نحرك فيه باش ما يلصقناش. بعدها حكمت طنجره، حطيت شوية زيت مع شوية توم، خليت التوم تاعي يتقلالي. بعد ما تقلالي ضفت له طوماطيش المسكرفجه مع مغرفه طوماطيش مصبره، وخليتهم يتقلاو على نار هادية. بعد ما تقلات لي الطوماطيش والثوم مليح، ضفت لها علبة تاع thon tomate وقعدت نحرك فيها. بعدها نكهتها بالتوابل اللي قلنا فلفل عكري، راس الحانوت، كمون، شوية فلفل اسود، شوية زنجبيل، وشوية ملح. قعدت نخلط فيها هكذا. بعد ما خلطتها ضفت لها الماء تقريبا نص كاس، خليتها تطيب على نار هادية مده 10 دقائق، ما راحش تاخذ لنا وقت في الطياب. بعد ما فاتوا 8 دقائق على سباغيتي تاعي، طفيت عليه وصفيته. من جهة الاخرى طفيت على la sauce تاعي، شوفوا كيفاش عقدت لي. هذه هي الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم اللي كانت سباغيتي بال thon. ملاحظة فقط، هاد la sauce تقدروا ديروها مع كامل انواع les pâtes. نتمنى تكون عجبتكم الوصفة، نتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله. ما تنساونيش ب les j'aime و les commentaires. الى الملتقى.